السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفوا les télérupteurs. كنا déjà في الفيديو السابق شفنا simple allumage، double allumage، va-et-vient. إذا غادي نشوفوا les télérupteurs. بالنسبة le télérupteur est un dispositif permettant de commander des lampes en plusieurs endroits par des boutons poussoirs. يعني كنستعملوه باش نتحكموا في les lampes في اماكن مختلفه. كيكون عندنا اماكن مختلفه ديال les boutons poussoirs وكنكوموندو في les lampes، وكنستعملوا هاد les télérupteurs في les couloirs، يعني في longs couloirs. كذلك كنستعملوهم في les escaliers، يعني في الدروج. كذلك نقدروا نستعملوهم في l'éclairage public، يعني الاناره العموميه. والهدف من هادشي كامل هو faciliter la commande des lampes dans les grands espaces. باش عندنا شي espace كبير بزاف، هاد les télérupteurs سهل لينا باش نكوموندو في les lampes. يعني صعيب لينا باش نديرو ال va-et-vient، باش نديرو simple allumage، وباش نديرو هذا. télérupteur سهل لينا بزاف باش نتحكموا في les lampes في plusieurs endroits، يعني في اماكن مختلفه نقدروا نتحكموا في هاد les lampes. اذا كما كتشوفوا معنا، هذا هو télérupteur، هذا هو dispositif ou bien هذا هو l'appareil télérupteur. كيتكون من la bobine، يعني est constitué par une bobine A1 A2، كما كتشوفوا ال repérage ديالها A1 A2، et un contact 1 et 2. ها هو ال contact 2 هنا، يعني فيها 4 bornes. بالنسبه لهذا le dispositif هذا فيه 4 bornes، كاين d'autres dispositifs تلقى فيه حتى 6 bornes. Donc هنايا عندنا هنايا la bobine، كما كتشوفوا ال symbole ديالها A1 A2، عندنا هنايا ال contact ديالها 1 et 2. بالنسبه هذا كنديرو به ال forçage. هذا الا نزلت هذا تحت هذا كنشونجي l'état ديال les contacts. اذا غادي نشوفوا دابا schéma développé ديال ال télérupteur باش نزيدو نفهمو مزيان. اذا كما كتلاحظوا معنا، عندنا schéma développé ديال ال télérupteur، هي واحد le schéma explicatif كتسهل لينا باش نفهموا ال principe de fonctionnement ديال ال télérupteur. كما كتشوفوا هنايا، عندنا هنايا phase، عندنا ال neutre، عندنا هنايا les boutons poussoirs. نقدر ندير واحد، نقدر ندير جوج، نقدر ندير اللي بغيت، ما عنديش مشكل. عندنا هنايا télérupteur. كما قلنا، télérupteur كيتكون لينا من la bobine، ها هي la bobine، وكذلك من ال contact ديالها، هذا هو ال contact ديالها، وعندنا هنايا la lampe. اذا هنايا عندنا، بحال قلت هنا، عندنا ال circuit de commande، هادي كنحتاجوها pour l'excitation ديال هاد la bobine. وعندنا هادي هي ال circuit de puissance. هنا فاش كي هنا le récepteur، يعني la lampe، هنا فاش كيدوز le courant كبير، d'accord. وهنا نقدروا نستعملوا هنايا كذلك plusieurs lampes، ولكن واحد القضيه خاصنا ننتبهوها: نقدر نستعمل plusieurs lampes، ولكن خاصني نريسبكتي هنايا ال calibre ديال ال disjoncteur، حيت ال disjoncteur عندنا الكابل ديالو 16 امبير. وكذلك خاصني نريسبكتي la section ديال ال câble، la section ديال الكابل 1.5 ملم. الا درت مثلا 20 بوله ولا 15 بوله، يقدر يكون هاد la section n'est pas suffisante، ولا يقدر يديكلونشينا هاد le disjoncteur ب surcharge، d'accord. اذا هاد deux choses خاصنا ننتبه ليهم مزيان. اذا غادي نشوفوا دابا، ندير واحد simulation ديال ال fonctionnement ديال هاد la lampe. اذا نعطي واحد، اول حاجه غادي نسد le disjoncteur. كما كتعرفوا، le disjoncteur واحد l'appareil de protection qui permet de protéger هاد l'installation contre les courts-circuits et les surcharges. عندنا هنايا les endroits هنايا différents، كما قلنا في définition avant. عندنا هنايا les boutons poussoirs، نقدر ندير واحد، نقدر ندير بزاف ديال les endroits، ما عنديش مشكل. Donc هنايا عندنا هنايا la bobine. اذا on عندنا l'impulsion ال bouton poussoir، شي يوقع؟ كتاكسيتي لنا هاد البوبينه هادي، كيتسد لينا ال contact ديالها، la lampe كتشعل، ياك؟ انا واحد القضيه هنا، ال bouton poussoir كنعطيه l'impulsion، mais كنلاشي، اش كيوقع؟ mais كنلاشي كديزيكسيتا هاد البوبين، كيقطع عليها الضوء، ولكن toujours هاد ال contact reste fermé، يعني هاد ال contact toujours reste fermé. امتى هاد ال contact غيتحل؟ حتى نعطيه la deuxième impulsion. لاحظوا، انتبهوا معايا مزيان، تنعطيه la deuxième impulsion. من نعطيه la deuxième impulsion هي غادي la lampe éteint. اذا première impulsion يعني كتاكسيتا la bobine، كيتسد لينا ال contact ديالها. mais غلاشي انا هنايا غادي ديزيكسيتا la bobine، toujours reste fermé، هذا غادي ما يبقى هنا مسدود كما كتلاحظوا معنا. امتى la lampe غادي تطفى؟ حتى نعطيها la deuxième impulsion، soit نعطيها هنايا، soit نعطيها هنا، ما عندي حتى شي مشكل، d'accord. اذا غادي هنايا كما كتلاحظوا عندنا واحد ال conducteur ديال la terre هنايا، يعني هاد la lampe هادي راه la masse ديالها reliée la terre. هنا عندنا les couleurs، هنا ديما كما قلنا la phase كنعطوه couleur rouge، ال neutre كنعطوه couleur bleue. عندنا disjoncteur هنايا. نعاود تاني نذكركم تاني، هنايا نعطي. نابيسيو في ال bouton poussoir، la bobine excitée، ال contact ديالها كيتسد، la lampe s'allume. انا déjà هنا لاشيت هنايا، يعني ما بقاش الضوء هنايا، ولكن toujours هادي reste fermée حتى كنعطي la deuxième impulsion. فاش كنعطي la deuxième impulsion، soit هنايا soit هنا ما عنديش مشكل، فاش نعطي la deuxième impulsion ديك الساعه la lampe s'éteint، d'accord. Donc télérupteur كما كتشوفوا l'assemblage ديال la bobine، هذا هي la bobine وال contact ديال هو le télérupteur، d'accord. اذا نتمنى تكونوا فهمتوا معنا هذا الدرس، واشكركم والى اللقاء في فرصه قادمه بحول الله.